بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد.